لا، هذا ليس طائرا عاديا. هذا الكاردينال الأحمر. لونه ليس للزينة، بل رسالة قوة وهيمنة. يعيش في العراء، صوته حد، وحضوره يفرض نفسه على كل من حوله. والأغرب، هذا الطائر لا يغير شريكه طوال حياته. جمال، شراسة، ووفاء نادر. هل كنت تعرف أن طائرا بهذا الجمال يحمل كل هذه الأسرار